والله باش نعملوا accident. 5, 6, 7, 8, shoot. Now get out. Now get out. Y'all gon' make me lose my mind up in here. بدل حسب. قويته على الاخر، يبص مني يسوق رافع، ما نجيش نعملها من السوق. How was that? Even better the third time. Your block down. We not really with that rush. Glow car. شوف حاجة بيا savage savage. حاجة savage. عندك اللي you cannot resist. جورتك فولفو دوبلت عليه، بس نهبطك، ليش نهبطك راه عادي. déjà شاطري مش بلوكيو في les commentaires، بالك عندي جيش باش نكسب. شعره ولا غلط في الدور. هو محلات كلام. ما عادش بيه حرب. روحي نروح ما فيهاش. شو كيف الشمس جاتنا كيك حكمة ربي. يا حبينا يا فيصل ال like، شفتك ال like منكب اوه فضولين. و surprisingly باش نصوروا في عيد الحب. Yes, so true. Bon حتى لتوا وقت يعني جيتك نلقى في كوبلوات شديد بعضهم كذا، واللي يقول لها رجع لي ال cadeau خاطر تعاركوا، واللي تقول لها مادام انا جبت لك cadeau جيب لي انت غدوه cadeau، وسمعتها قتلوا برا نمشي زمر. Donc normalement في المول باش نلقاو برشا براسي براسو، déjà عاملين فيلم غادي، déjà عاملين فيلم غادي. Okay نفسي كيفاش وكل lighting وكل lighting وكل هذه باش نعملوا editeur. تفرج برا بس انت هذايا باش تطيش ال footage هذايا راهو هما باش يعذبني في ال montage، impossible نعرف باش نلقى روحي. ودي ما يهبطش كل سكوندة دارك نعرفها راه. حسيلو follow you Mo على الانستغرام، he's such a kind guy. حسيلو you are going to enjoy him so much. Okay? I feel good. He paid me to say this, by the way. I'm paid you. حسيلو زيد عملناش ال intro by the way. بعد نحطوا الكركه وبعد كده نبدا احنا كيما يعملوا. انا صار عندك ال intro كله حماس. Cringy على الاخر هذا. مش cringy هكا. شو يقولوا عليه ال community بتاع الميم. يحطوك انت ميم. اليوم عيد الحب. Donc باش تلقى برشا كراهب. شكون ال galant في عيد الحب يهز je sais pas qui لل mall؟ بالحق ما يشري لها باش يشري لها كادوات. نوار. Stop it. Get some help. Normalement بلاصة تكون cozy، بلاصة romantic. المول مش romantic. مش romantic، romantic منين جاي؟ سلام tonton. God damn Roxanne. عشان جاي يجيب لي المول على خاطر في وسط اغنية في وسط روكسان روكسان. على فكرة أنا وما ورانا أصحاب من ال collège، يعني we grew up together صح؟ أما ولينا أصحاب كان 3 سنين تاني كم فقط. ندول شفت واحد يخرج من l'école des ingénieurs شي يصير له ياسر يضوى ويزيان. Oh my God. Oh my God. Wow. تفرج wow. بالحق تبد ما عادش نعرفهم اصحابي. كل شهر وحده تفرج. Okay. يعني شو نخليكم على باش نعملوا intro يا مو. Okay, back again. Hi. Hi. Cut. نعاودها من جديد. Hi. هو يتفرج ايناس وحسين ويني وانتي وكلهم يركبوا في كرهبتي. اي طلعوا كرهبة شكون. So 1 2. Hello guys, welcome back to my channel. We have a special guest today اللي هو اكيد like the first time you see، ما ريتوش في ستوريات، ما ريتوش في فلوجات قبل. ما فرحتنيش جملة جملة. جملة no never. جملة. معنا the مو. شنو باش لي كيما الطفلة اللي قالت لي سي المنصف. تو هذا منظر تاع اسمي سي المنصف. سي المو. حسيت روحي عندي معرفش نخدم في بنك. كرافات كيش دازة وفاصل من الخدمة. Voilà، قريب هاك تعملهم الكل انت عندك بيجا. لا لا، يعني l'entreprise اللي نخدم فيها entreprise ياسر dynamique، وسط عباد عمرهم ياسر صغير. Oh my God. حركية وفازات. نخدم فيها انا بالضبط بالضبط. بعضنا نعملوا meeting ونعملوا كي sortie، مرة في اوتيل، مرة نعملوا activities مع بعضنا. جماعتي ما يعملهمش فازات هذه، okay نتفاهموا فيها. يجوا بحذانا، يجوا بحذانا. هاي الناس الكل. Anyway، استنى. هذه الناس الكل بتغزلنا، نخش علينا اول مره. لحظة، so ايش باش نعملوا اليوم ماو؟ خلي المو يحكي لكم. باش نعملوا برشا حاجات. باش ندوروا في المول. نجربوا دبش. Normalement هذوما كان ما طردوناش. Bien sûr. نعملوا tour. حاجة أخرى. ونعملوا challenge. Yes، باش نعملوا challenge ولا اثنين حاسيلو just to make it interesting، على خاطر ماو déjà he's one of my best friends by the way، و like it's a lot of things to say about how friends we are. المهم غدوة ماو باش نمشي لتونس، donc بالزهر، بالحق بالزهر بالزهر اليوم نجمنا، donc حبينا نخرجوا نعملوا فيديو و voilà، we are going to take you all along with us. Let's go. والله ضحكة شريرة.